السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ احنا النهارده هنتكلم عن رمزين اتنين، اللي هو رمز الديك في المنام، الديك الأبيض والديك الأحمر. رمز الديك الأحمر للبنت العزباء، زواجها من الشاب اللي هي بتحبه ويكون بيحبها قوي ويكون متمسك بيها. اللون الأحمر دل على شدة الحب. بالنسبة للست المتزوجة، الديك الأحمر ده لو شافته على السرير بتاعها دل على شدة التمسك بجوزها بيها وشدة الحب بتاعه ليها. الديك الأحمر بالنسبة للست المتزوجة الحامل دليل على إنها تجيب ولد ويكون شكله جميل جدا ووسيم. الديك الأبيض يا جماعة، الديك الأبيض في المنام دليل البنت العزباء على الزواج من راجل له شأن ويكون طيب ويعني عنده دين، أخلاقه عالية. اللون الأبيض دل على الطيابة. للست المتزوجة يكون جوزها طيب معاها وهادي معاها جدا. الديك الأبيض للست اللي هي متزوجة ودليل على الحمل، هتجيب غلام ويكون له شأن كبير. الديك سماع أذان الديك للبنت العزباء دليل على الزواج، لأن الأذان في المنام بالنسبة للبنت العزباء دليل على الإشهار، على الزواج، على الخطوبة، على كتب كتابها. بالنسبة للست المتزوجة لو سمعت صوت إن الديك بيأذن، فتحة خير وسعد وهنا عليها وعلى زوجها. فده رمز للديك يا جماعة في المنام. يا ريت ما تنسوناش باللايك والشير وفعلوا الجرس.